بسم الله الرحمن الرحيم حمدا ومصليا أما بعد فيا معشر الحضور إني أريد أن نتحدث أمامكم في هذه المسابقة الميمونة الختامية حول الخليفة الأول أبي بكر الصديق رضي الله عنه. يا إخواني الأعزة، من هو لا يعلم أبا بكر الصديق رضي الله عنه؟ كل صبي يعرف اسمه وشخصيته. إنه رجل عظيم، إنه رجل كبير، صحابي جليل، إنه خليفة المسلمين، إنه صاحب رسول الله في الغار، إنه رفيق الهجرة، إنه أبو عائشة رضي الله عنها وهي الزوج المطهرة لنبينا صلى الله عليه وسلم، إنه عاشق رسول الله، إنه محب الدين، إنه فدى بنفسه وماله لدين الله ورسوله. يا إخواني، أعلن النبي صلى الله عليه وسلم بنبوته ودعا الناس إلى كلمة لا إله إلا الله وعبادة الله الواحد، فصار الناس أعداءه وعذبوه عذابا نكالا وسبوه وشتموه وآذوه أنواعا من الإيذاء، والأقارب وطعوه وظلموه وأسروه وقيدوه، لكن نبينا صلى الله عليه وسلم صبر صبرا عظيما، صبر صبرا جميلا، وثبت ثبوت الجبال الراسيات حتى أمر بالهجرة وترك الوطن. فهاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. فهذا أبو بكر كان معه في سفر الهجرة. إنه قدم ناقتين في خدمة النبي صلى الله عليه وسلم ليركب في سفره، وتزوجت لهما أسماء بنت أبي بكر، فمكثا في الغار 3 أيام، فيرعى لهما الإبل راعي أبي بكر عامر بن فهيرة، فيشربان اللبن وكان غذاؤهما. وكان أبو بكر يخاف في هذا السفر أن يؤذي نبيه وحبيبه أحد من الكفار والمشركين، فوقع ما يخاف. إن الأعداء وصلوا إلى ذلك الغار الذي مكثا فيه، ورآهم أبو بكر فخاف خوفا شديدا، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تخف ولا تحزن، إن الله معنا. يا إخواني، ذات مرة أعلن النبي صلى الله عليه وسلم وطلب المال لنصرة الإسلام والمسلمين، فهذا عمر بن الخطاب نوى وعزم التسابق على أبي بكر، فأنفق مالا عظيما. فالنبي صلى الله عليه وسلم خاطب عمر فقال: كم أنفقت مالك؟ قال عمر: أنفقت نصف مالي. فسئل أبو بكر فأجاب: أني لم أترك في بيتي أي شيء سوى الله ورسوله. وهذا هو الصديق الذي صدق أولا بمعراج النبي صلى الله عليه وسلم حينما أخبر هذا المعراج أمام الناس، فلقب بلقب عظيم من الصديق. يا إخواني الأعزة، إنه تولى الخلافة للمسلمين بعد وفاة نبيه وحبيبه، فكثير من القبائل العرب أنكرت الزكاة وظهرت الفتن وتزاهر النفاق الذي كان مخفيا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يخف ولم يتزلزل، بل جادل الكفار والمشركين بكل طاقة، وقابل المانعين من الزكاة بكل همة، حتى أعلن وأظهر هذه الجملة التاريخية: أينقص الدين وأنا حي؟ فخاف المشركون والمانعون من الزكاة من ثباته وقوة عزمه حتى رجعوا عن إنكارهم للزكاة. يا إخواني، بهذه الفزائل قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. وقال: ما نفعني مال أحد قط ما نفعني أبو بكر. وقال: أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة. وقال: إني لا أدري ما قدر بقائي فيكم، فاقتدوا بالذي من بعدي، وأشار إلى أبي بكر وعمر. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أبي بكر وعمر فقال: هكذا نبعث. يا إخواني، بهذه الفزائل من يبغض هذه الخليفة للمسلمين ويتنفر فأنى يكون له الإسلام. اللهم أعاذنا من المغلظات، وادخل نار جهنم من يمس بطهارة أبي بكر ونزاهته.